سبحان الله، حتى الوارث ينسى اسمه يا حبيب الله. كان يقول لي اسامي العوائل الكويتيه كلها على ذكر الله، وهذا زميلنا بالجامعه شعل ذكر الله، ذكر الله مثل المسبح يسبحون الله، والمسباح بعد يسبحون الله، والحوقر يحوقر. كان الوالد يقول لا حول ولا قوه الا بالله العظيم، والحمد حمدون، وايد عوائل اساميها على ذكر الله، والصلاه على سيدنا قال تعالى: ألا بذكر الله تطمئن القلوب فاذكروني أذكركم. شعار أغلب العوائل الكويتية ذكره جل فيه.